سلام سلام هم يهاتهم نحنا لهاتهم أنا سلام أملاخ مسكين هم سلام نحو سلام تخونا تتسفو حدثنا هاتهم لايك شير سبسكرايب مقال بتسوهون بتسووناهم لها ونوات راستاتكم انتم أي فريني همينا هاتهم نحنا لهاتهم تخطات التيدعوهم دنا أسخم مالتو حزر ما حزوه لا تخمس أن أخو للناس نتخا مكن خان مالتو للحواتي معرية تتتتتا أنا بريق على عالم بدو أنا كحر حرش عكو نوح أقول أنا حرع برود قالو حاج نوح رقارت أنا خرقت نقول ساعات تخون بريق كل تخون بريق على عالم ما نتكو وخذت حسب مسكاتهم جورك كان خني كلام مع أنت حاد وليه مالت إنه خذيت القر أزمود بنا قلوط طحن جنجبيل قنفر صار شنقرتي رز زمان زيت هندي كوكونات أول ما تبريق على علم ذاتهم إكواب بلحواتهم معري بقى النفس النت بس تجور استكانوا وح كجمرة تجور خامن واحد استكجمرة بتخكل لنا وحلو حشوت له بالزعر بقى تشك قبرة أنا كسوي كاتنا إن إحنا نوحو نحن نوحة أي نوحة زين أزاجين أخو تخاطت على نسكع مترشة مالتو حد ما زي زعر شو قلتنا كنفر تقر أزمود مالتو تسلم كمم ما تبع بعدنا بهلا تسلم كمم تقر أزمود ولا خذ درو بأمحارنا وا نقول أمحارنا دي في لا إلي مسكر تلاعنخو زنا كتحنن ما تكوك أنا بقى أول نشين دخوع حابلين درو أول لعته ما تكرات خطاتلت دحرو دما تزعزع خان أخو سحانة زا نا بنا مسرح تازرو قطامي زين الزجاج قبل خان أخو زا مجمرة خلا جوين أخو اسم زي جنجبيل طحن جنجبيل ننو ولا ريت طحن يخون بطحن يخون بالليكا مالتو بقى حاجة ولا جمرن أخو زين شعور خن حاجة أنا تنوح صنح بري قال عالم نوح صنحو تهام نخون سعود عرب دام بري قرة مالتو بشو قلت هم نخون أتوهم الجور خو إذا اسم جورو خلو زرو زي سوفت للبال سوفت جورو خلو جورو من هنا ورصون حمايته من هنا وبيقن عليه من هنا ولو عندي استماتنا على مخز داوت رما ملس الصوت كبر الخرامي نفسي جوري أي تأمن دبها لأنات منكر ما لتحاتم على لأنات منكر جورو محجار مودة لأنات منكر بأنا رينجز عائلة زرو قراقة هي مسلكات خنا من أمانة مالته إن استتخاتات لاسكع مترشة زنو الدنيا رابلو خنا أخو زيت يخون بنا يخون شنقرت يخون قاجي صار شنقرت مالته كله بريق العالم قبلنا أخو خزر ما دحاوس أخو خو ما لتحاتم على رأيك أسابله يا بسلو خو دحاوس أخو خو نأخو استي تخكلو جورا نوجح له كو تفطرو له تفطرو هي بهالنا تنوجح صنح تفطرو بزح صنحو نوجح صنحو بزح صنح بريق العالم تعاقوك وصويكنا يا خلي تفلت لكم أنت عم تقلي إما ندح شوي نفح لقد أقرأ بلا ما نو قمت هون ولا تعاقي مالتو تعاقي بيش بك خنوق مستشوار دحلفو إثيوبيا على كلا جون خال عبلخا ورز أنحاز ردرو تفلت أخنا جوري بطعمي وتدخاتهم طعمي وتودو استهام نحواتنا لولو بتكل ما نتندو استشك نقبرو استأنا هم كرما نتجور رأي بريق العالم حجرو استهنو وحدي نوحي كلام مع أنتي مسكر محدش عامل تخبتش عسرتش ومنتي حدا ولا جمرنا احنا جوري تهام ديل حاورنا نكاتاتلو نكرات خاتاتلتي ناتلو طريقن تجبراخن حدا ورح جمرخن حدك أي تابلو ولا أناستي زون جور تسرحا كل ما نتخندو وحشوات خنو زاو قولخن توتصا استحاور خن تخاتاتل حواتي معري بريق العالم مالتو استيت خاتاتل أو كرات خاتاتل تأذي تغمى حاجة جور عائلة ولا جو نوح جورنا لتودد أم نيوا جزء يمت جزء تلال جزء تبهنا محرنيا دامي زرو استريوتات خني ديك من أورد خي أتحاتت خايد ولا دو أتأخذ بسلك وهم نشون كرتي عند زرو واجن أنا لخيل خيابلو خن أخو حاتي معري زات مسير خذ أورد خن أخو نذات اسمي دم رأي قواتي زاجاجو نخ بدين بزاجاجو يبس بدين بمالتو كاش أنا نسأ ذي لقات خن كب 5 بهر كب 5 مسأ إنها بتخكل لك سرح استحاور خن تخاتاتلو بنا دم تتأكد من حين خنك بنا لا تجور خمسة سلم ولا تجور خمسة كحليك مسلا ولا مسلم ما نتندو حشوات تندو أتنتسرح أنها تخن ذات وردا خن حمانات خن هون اللي تمسجنا خن
በቃ ኣና ሃብሌካ ትኽንኤ ኸዚ ድማ እዙሕ ሰራሕኮ ዳ ጨጉረ ካብለስቲ ሓብርክን ተኸታተልኦ ማለት ኩራት ተኸታተል ጨጉረ ዛይ መስል ጨጉርና ዘን ይመስላ ድሕሪ ተገብሮ ኩሉ መስካት እንዳዘጋጀ ኸሰስ ምቕባት ገብሮ ኩሉ ኩራት ተኸታተልተ ረእስቲ ማሰጅ ድብሃለ ማሰጅ ካሻወር ወፀው ሓድስ ሕፀው ዝሮ ሓድስ ሕፀው ማይ ነው ማይ ጠውጠው ላለ ዝሮ ምስ ማይ ገብሮ ኾናኹ ምስ ማይ ገብሮ ደይብላይ ምስ ማይ ገበርኸን ተጸፍተ ይብላይ ብላ ኣነ ምስ ማይ ጠቃል ኾናኹ ተኣርመና ሃምና ጮባ እርም ኣብለኸና ሃምና ጮባ ምስ ማይ ኾኑ ኩራት ተኸታተልተ ረእስቲ ላጎንጎንኻ ማለቱ ለደማ ሓደ ገጸ ጎንጉንኾ ማለት ጠቕላላ ጎንጉንኾ እናኸ ሓደ ገጸ ላጎንጎን ማያ ገብሮ ኩሉ ማይ ዘይቲ በሓደ ምትብሎም ናው ኣታታታታ ጉዳን ንድግበር ለዋ ሃም ዝብለ ማይለ ካሻዋራ ወፀ ክርዮ ማለት ረእታትኽ ኣብለኾናኹ ሓደ ገጸ ላጎንጎንኹ ሓደ ገጸ ድማ ላቦልኹ ጉንጓን እኳ ይብል እዲ ባርኩ ጎንጓን ትእዝሩ ብዛጋጣሚለ እዲ ባሪክ በላኒ ሓተ ማዕረ ጨጉርና ስትረዮ እስካዕ መጠረሻ ሃመ ጾንሑ ሃመ ሃምዲብል ሓብርክን ተኸተለ ካዛይ ካጥሪ ለውጥ ርኤ ካዛይ ካጥሪ ማለት ሓተ ማዕረ እርያ ጎንጉነ ረአዮ ጉርሙድምድ ውልኖ ሓተ ማዕረ ረአዮ እዚ መስል ጨጉረ ማለት ክነጉሕ ደነጉሒ ሓበርና ንከታተሎ ሃመ ሃምድነ ጨጉረ ከዝረአዮ እስካዕ መጠረሻ ተኸታተሎ መስከረም ሓደ ይብልና ኣኽኩራት ተኸታተልተ እና ሓፍታትክን ብጣዕሚ ተዘጋጅወን ኣኹ ድጨጉርኻ ምንዋሕ ማለቱ እና እዚ ይመስል ሓወተይ ማዕረ እስካዕ መጠረሻ ተኸታተልክኖ ብጣዕሚ ኣመስግነካ ትኽን ናተለውጥ ርኢኽን ትጥቀማይኽን ዓቕሊ ግበራ እንድሕ ጨጉራ ንጉሕ ለኾኑ ኩልና ጠቐማ ክለካ ትኽን እንድሕ ተፈጥራዊ ነጉር ተፈጥራዊ ናተ ተፈጥሮ ነጉሕ ፀንሑ ዝሮ ፎቶ ከፍ ሃብለልህ ፀንሐ ዝሮ ኣይገበር ኸያቀረጽ ጀጓላ ቃየርና ናቀደም ፎቶና ጀጓላ ተቃየር ላትባላሸዋ እስካዕ ሓድስ ፍሕቶ ንጋነ መሰሰናዩ ናተርኽን ትጥቀማይኽን